السلام عليكم ورحمة الله. أتمنى تكونوا راكم لاباس. اليوم راح نديرو فيديو صغير على لي دو ريزو تاع الفيبر اي الكويفر بيان سور اون اف تي تي اش. اف تي تي اش بيان سور سي لابرياسيون تاع فيبر تو ذا هوم. بيان سور الكويفر اقدم من لا فيبر، ولا فيبر ما عندهاش بزاف ملي بدات تديبلويا خاصه في فرنسا. بيان سور في الامريك و دوطر بيي سي بون، لي بيي تاعهم داروا الديبلويمون 100% en فيبر. فرنسا عندها من 2010 ملي بدات سمات دير في الديبلويمون 100%، مي مازالت ما وصلتش الديبلويمون 100% للبلاد تاعها، راهي كي غير في 30%. كاين بيان سور لو كويفر، والكويفر بيان سور مازال هو كي ديبلوي ماهوش كيف لا فيبر، لانه راح ينحيو لو ريزو كويفر لانه يكوتي بزاف ويدي ليسباس. المهم الحوايج هذو وفيه لي بان بزاف. عندك لا فيبر ما فيهاش الحوايج هذو، ما عندهاش لي بان بزاف، ما تديش بزاف ليسباس، خفيفه بيان سور، ولو كو تاعها خفيف. وزيد زايد على الشيء هذا كامل لو ديبي تاعها بارابور للكويفر سي انفيرنال، حاجه اكسبلوزونت. ما راهم كي دركا راهم كي وصلوا لي تيرا، لي 3 4 تيرا دو ديبي. ستادير ما تقدرش حتى تشوف اسمها لا ديفيرونس، ما تقدرش تشوفها في التليفون. ما انا بلا 4 جي دركا وعندي لا فيبر في الدار، ما نشوفش لا ديفيرونس ما بين لا 4 جي ولا فيبر. باش نتفاهموا دركا راهم ماكي مازال ما وصلوش، يعني كل عام راهم يطوروا ومازال ما وصلوش لا ليميت تاع لا فيبر، لانه ان دي بي راه هو كي دي بي كبير بزاف. مادام وصلوا لي تيرا بيان سور من لا فيبر جات سمارت هوم، المنزل الذكي اللي راهم كيخدموا فيه، اللي دركا بدات، يعني مازالت ما انتشرتش بيان سور 100%. بدات في بلدان ولكن بيان سور غاليه، لانه لي زيكيبمون تاعو دركا راهم كي غاليين. كيف كانت لا فيبر كانت غاليه، ولكن دركا كي بدات تنتشر بدات ترخص، لانه بداو يخرجوا في ديسبوزيتيف و ديزيكيبمون رخص عليها. دوكا لا فيبر لابونمون تاعو في فرنسا ولا رخيص. كيف هذه ثانيتك راهي هي كي جايه من هكا تولي دار تاعك دار ذكيه تشعل. المهم توت فاصون تقدر دير اي حاجه غير بالتليفون تاعك في الدار تاعك. توت فاصون حنايا باغيين نهضروا على لي دو ريزو كويفر و فيبر. الكويفر والفيبر. الكويفر لي ديبي تاعو بالدسلام بيان سور سي هو équipement d'électricité où il lance un débit en électricité. وعندك في لا فيبر ماهوش ديسلام، في لا بلاص دو ديسلام كاين ce qu'on appelle c'est des cartes يسميوه سي لويلتي. لويلتي فيه دي كارت، وشاك كارت تقدر بيان سور في شاك كارت كاين 8 بور و ان سال بور يقدر يهز 64 كليون. موشي كيف الديسلام يخرج دو بار ويروحوا لابوني دو بار، سما دو بار يهزوا فرد كليون. سي راك تشوف لا ديفيرونس من ديسلام في الكويفر دو بار باش يكون ان كليون، وهنايا في لويلتي كاين دي بور في كل بور يهز 64 كليون. سما راهي كاين ديفيرونس غراف. بيان سور من ديسلام كاينه اون جارتيير، من الجارتيير تروح من بيان سور من لويلتي تروح لي تيت دو كوبلاج اللي هادو هما، وبعد منها تروح اون جارتيير لهادو يسميوهم التيت دو ديستريبيسيون، اللي من بعد ورا شاك تيت كاين ان كابل. بيان سور هنايا كيف نحكيو على الكويفر قلنا كاين يخرجوا دو بار دو كويفر
يروحوا لي تيت دو ترونسبور، ومن بعد من فما يروحوا دي كابل، دي غرو كابل يقدر يوصلوا حتى ل 1800 بير. عندك هنايا لو ماكسيموم سي يخرج ان كابل من لا تيت دو لا تيت دو ديستريبيسيون نتاع 144 ايفو سما فيبر. ومن بعد منا يروحوا نحكيو على لا فيبر من هاد لو كابل يروحوا لا بواط يسميوها بواط d'aboutement le PEP boîte d'épissurage قلنا تروح لا بواط دو بي او بي يكونوا لي سودور بيان سور لا فيبر فيها لي سودور ماشي كيف ليه كاين دي سكوتش لوك سودور على سودور. بيان سور لا فيبر فيها 12 فيبر يمشيو دي بير دو 12 بيان سور، وعندهم ان كولور. ولا بواط دوك نعيطها لكم، لا بواط تشبه لهكا لانه كبيره بيان سور لانه كاين بزاف دي فيبر. ومن بعد من هاد لا بواط نروحو سوا لو بي او زد. بي او زد سي بواط ديكلاتمون دو زون في لي زون تري دونس لانه في لا فيبر كاين دي زون تري دونس وكاين دي زون موينمون دونس. في لي زون موينمون دونس كاين سكون ابل لو بي ام زد. بي ام زد سي دي زارموار. هذه هي الارموار تشبه لهذه، يعني هي اكبر، فيها دو بورت، فيها بارتي ابوني وبارتي اوبيراتور. ومن بعد من لا بارتي ابوني نروحو لون بواط نسميوها بي ا بوين دابوتمون. ومن البوين دابوتمون نروحو سكون ابل نروحو سكون ابل لو بي بي. سواء هذه اون سوتيران نروحو للبي بي، سواء اذا كنا في زون تري دونس نروحو للبي ام اي. دوك نعطيها لكم ابري. ومن بعد من كي نوصلوا للبي ام اي في لا زون تري دونس نروحو للبي بي. ومن البي بي نروحو ديريكتومون للكليون. وفي لا زون موينمون دونس بيان سور من هذه نروحو للبي ا، ومن البي ا نروحو للبي بي. يقدر يكون اون ايريان كيف هنا، سوا يكون اون سوتيران في دي شامبر كيما هادو ابري. ومن بعد منا تيري بيان سور ان كابل يروح ديريكتومون للكليون. هذا هو ابري لو ريزو تاع لا فيبر en zone très dense ou moyennement dense. دوكا نعطي لكم ابري في هذه en zone moyennement dense نعطي لكم لا بواط اللي يروح لها ابري البي او زد في لي زون تري دونس. بي او زد تكون كيف هكا، ما تكونش كبيره بزاف لانه فيها دي كوبلور سوا فوا 4 فوا 32 سوا فوا 8. منا بيان سور نروحو للبي ا. هذه هي بي ا، سي البوين دابوتمون تكون كيف هكا، ما تكونش كبيره بزاف. منا تروحو ديريكتومون البي ام اي، بي ام اي و بي ام ا ان دو. بيان سور هنا من البي ام اي تبع لك فيها كيف قلنا كيف لا زون موينمون دونس، فيها ان كوتي ابونمون و كوتي اوبيراتور. كوتي اوبيراتور راهو كي اون با، كوتي ابونمون راهو هو كي الفوق. وبيان سور من بعد دائما في لي زيمابل كاين سكون ابل لا كولون مونطونط، وهذو هما سي لي بي بي. كل ايطاج بيان سور ماشي كل ايطاج، قادر كل 2 او 3 ايطاج تلقى هاد لو بي بي هكا. ومن بعد من البي بي نروح ديريكتومون تلقاو في الدار سكون ابل بي تي او بيان سور لا بريز تيرمينال. ومن بعد من لا بريز تيرمينال بيان سور يجي سكون ابل الديمو تاعك اللي فيه لو ان تي اللي راح يتسينكرونيزا مع لو ال تي الاول. خلاص هكذا تكون لا كونيكسيون تاعك. الاخر بيان سور لو ال تي، لو ان تي تبعث لا دوموند و لو ال تي تعطيك لانفورماسيون. هذه في لا زون تري دونس. في لا زون موينمون دونس
في لا زون مويان قلنا منها بيان سور نروحو اون بواط بي اللي نعدتها لكم كيف قبيلات، ومن بعد من بي نروحو سوا البواط كيف هكا اون ايريان سوا اون سوتيران، ومن بعد من السوتيران بيان سور نروحو ديريكتومون لا بريز اللي نعدتها لكم اللي سميوها بي تي او، ومن بعد يجي الديمو تاعك اللي راح اللي يسميه اللي داخل فيه او ان تي، لو ان تي تسانكرونيزا مع لو ال تي، و لا بوكس تاعك تمشي ولا تكون عندك انترنت. عندك بارابور للكويفر، الكويفر بيان سور تلقى في الطريق بيان سور دي مونشون هكا هادو لي ديفيزور، ومن بعد بيان سور تلقى دي بوين دو كونسونطراسيون يشبهوا لهادو، ومن بعد من بوين دو كونسونطراسيون كاين في لي زيتاج لي ديبلوكسور. هاهي كي ابري الريزو، هادو سي البوين دو كونسونطراسيون، ومن بعد تروح لا ريغلات، ومن بعد من لا ريغلات كيف راكم تشوفوا تروح ديريكتومون سوا وين عندك في الاخر طابلو الكتريك نتاعك بيان سور تلقى ان دي تي، ومن بعد من لا دي تي بيان سور تدي الاخر واش يسموه لو كابل ار جي 45 اللي راح بيان سور يروح لا بوكس نتاعك اللي بالدور تاعها راح تسانكرونيزا لا بوكس تاعك مع الديسلام، ويكون ان كومونيكاسيون وحده تمد لا دوموند اللي هي بيان سور اللي راهي في الدار، ووحده تعطيك لانفورماسيون اللي يسميوه لو ديسلام. هذا هو ابري لو ريزو كويفر اي فيبر. كيف قلنا كويفر ها هو كي بي سي، ومن بعد من بي سي بيان سور تلقى لا ريغلات، ودي فوا من البي سي تروح ديريكتومون لا بريز اللي عندك لا بريز اونتين، سوا دي فوا من البي سي اللي قلنا عليه هذا هو، من البي سي يروح لا ريغلات، ومن لا ريغلات تروح ديريكتومون اللي هذا لي فيش، ومن بعد من لي فيش قلنا يكون وش قلنا قبيل دي تي، ومن بعد من دي تي تروح لابوكس اللي تسينكرونيزا مع ديسلام. نتمنى يكون عجبكم لو فيديو. بيان سور هذا ستين كلاس ماشي في لو كاريال، الكاريال موشي كيفاك يعني لو ريزو بيان سور كيفاك، ولكن الكاريال بيان سور كاين دي زيتاج، كاين دي ميزون كل واحد و لا سبيسيفيك تاع تاع وين راه هو كي ساكن. نتمنى يكون عجبكم لو فيديو، نتمنى نتلاقاو لا بروشين في فيديو واحد اخر. ما تنساوش ابونيو وسويفيو وبارطاجيو. على بروشين، السلام عليكم.